السلام عليكم. Alors راكم تشوفوا هذا المبنى هذايا اللي هو مبنى اوروبي اسباني، ولكن هاد الدار اللي راح ندخلوها، bien sûr دوكا رانا هنا في سيدي الهواري، يعني في القصبه، في المدينة القديمه. راح ندخلوا للدار الامام اللي كان يعني en face. دوري هكذا برك يشوفوا المسجد وين كان سيدي الهواري. Bien sûr كان سيدي الهواري كان مدفون هنايا. Par la suite يعني عاودوا رفدوا الرفات تاعو لعين تيموشنت. ادخلوا معايا شوفوا. بسم الله، بسم الله الرحمن. هذه la rampe هذه. هذه. شحال هذه؟ Je m'excuse على un petit pas هنايا. معليش. والله سامحينا، وجه الخير والواحد. مرحبا فيك، مرحبا كاع ناس العاصمه. هذيك الشجرة تاع الرمان دا غرسها الامام. هذه في سبتمبر تنوض ان شاء الله، عمرك طويلة وتجي تاكلي هنايا الرمانه، وجه الخير. ان شاء الله. Voilà هو. Donc هادو القواس c'est original. Original، كلشي original. هذه ما كانش كاع اللي خرب فيها، راهي قاعدة intacte. ورينا. معزوز سايح. هذا. Donc هذا هو معزوز جدي. سايح، هذا هو جدك. هو جدي. جدك maternel ولا paternel من جهة اب. الاب؟ بو الاب تاعي. هو paternel، côté paternel. Paternel. تاعي. D'accord، الله يرحمه. الله يرحم جدي. Donc هو اللي كان في هاد الغرفه. كان في هذا. وكان مقابل الجامع تاع المسجد. سيدي الهواري. واه، تاع الإمام الهواري. امام سيدي الهواري. ها هو. شوف، انت تعرف خير مني l'église. Donc هنا رانا في la Casbah، magnifique، قصبة وهران.